السلام عليكم. اليوم فيديو جديد في القناه ديالي. كيف ما تشوفوا غادي نعمل معكم هذا الكريب هذا اللي جاو الكريب غزالين خفاف ظراف عجبوا كل من كلاو عندي. بقاو معايا باش تشوفوا المقادير ديال هذا الكريب هذا. بقاو معايا. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد في القناه ديالي. غادي نعمل معكم لي كريب معشوق الوليدات الصغار وعلاش الكبار حتى هنايا. اللي غنحتاجوا ليه بالنسبه للعجين ديال لي كريب غنحتاجوا 125 حتى 130 هانتوما ديال الفورص. غنحتاجوا نسيدو الحليب النص ديالو، ما غنديروش نسيدو الحليب، غنقسموه نديرو غير النصف. غنحتاجوا 2 معالق ديال الزيت نباتيه، زيت عادي. غنحتاجوا 2 البيضات، ساشي ديال الفاني، وغنحتاجوا 2 معالق ديال دانون السوس فاني. هذا بالنسبه للعجين. بالنسبه لهنا للتزيين باش غنزينو فكيبقى داكشي اختياري، كل واحد واخا غير بالكونفيتور، المهم كل واحد على حساب. انا غادي ندير هنايا شويه ديال الزبيب، ما حطيتش شويه الكركاع. غادي نعمل هاد الشوكولا اللي عزيزه على الدراري، كتعرفوا ان الشوكولا عزيزه على الدراري فيرميسيل. وهذا غنعمل 2 بنانات، هادو هما اللي عندي باش غنزوق. ندوزو نبداو على بركه الله نخدموا هاد الكريب ديالنا. هنا في هذا البول هذا عندي واحد شويه قبيصه تاع الملح، نسيت ما قلتهاش، دائما هي الاولى هنايا. غادي ندير بسم الله 1 2 البيضات، جوج ديال البيضات، قبيصه ديال الملح هانتوما كيف ما كتشوفوا. غادي نضيف دانون مسوس، عملت البيض، قبيصه تاع الملح، 2 ديال واحد معلقه ديال دانون مسوس، المهم كيتخدموا مزيان. كنضيف ليهم 2 معالق ديال الزيت نباتيه، نخدموا مزيان. نضيف ساشي ديال النيدو ديال الفاني عفوا، غنضيف نص الكميه ديال الحليب اللي عندي، وغنبقى نضيف لها نتوما كتشوفوا دغيا دوك البيض كينزمج لينا مع دانون. وكنبقى نضيف طحين فورص من النوع المزيان اللي كيكون مغربل مزيان، وكنبقى نضيف بشويه بشويه. ما نحتاجو لا باتور لا والو، غير باليد كيكون كلشي العناصر هانتوما كتشوفوا. داك دانون هاد الكريب هذا داك دانون سبحان الله العظيم كيجي زوين به، الصراحه كيجي زوين به، كيساعد هاد الخليط كيجي زوين الدانون. فالعبار هو هذاك. صافي كنحصلو على هاد هانتوما. صافي كنحصلو على هاد القوام بحال هكا هانتوما. كريب تيوجد دغيا، ما كاملش حتى 5 دقائق ديروا فيه هاد الكريب ديالكم. يجي عندكم شي واحد لوليداتكم. صافي من بعد ما سخنات المقله مزيان، تشوفوا نتوما على حساب القياس اللي تبغوا ديروا، واش كبار ولا صغار. بسم الله ونبدا نشكل. على هذا الشكل هكا،
ونقصوا البوطه ونخليهم يطيبوا لينا. اللي زوين في هاد الكريب هادو انهم كيجيو خفافين بداك كاس دانون على جدفنا، كيجيو هاد الكريب وكيعجبوا الوليدات، كيجيو بنان وكيجيو خفاف. كنقصوا البوطه ونخلوا لي كريب ديالنا باش يطيبوا مزيان، ما يبقاوش هكاك معجنين. يطيبوا لينا حتى من الجهه الاخرى، كنقلبوهم باش يطيبوا لينا من الجهه الاخرى، تحسوا بهم خفاف. شفتوا كنحمرهم انا شويه، ما كنخلوهمش بيضين هكا باش الوليدات يعجبوهم، حيت لا خليتوهم بيضين والوليدات بحال كدوهم مثلا المطاسه كيزيدوا يبردوا كيبقاو شويه دايرين، اما لا هكا شويه شدوا في راسهم كيبقاو مزيانين. خصنا شويه نطيبوهم ما يبقاوش بيضين. صافي نتوما كيف ما كتشوفوا الكريب ديالنا طابوا على حقهم وطريقهم. غاديه نخلي لي كريب ديالنا يطيبوا وندوز مع نوريكم كيفاش غنعمرهم. بالنسبه لكيفاش غنعمرهم كنعمل بحال هكايا، كندير واحد الطريف ديال البنان نقسمو على جوج، كندير شويه ديال الفيرميسيل، شويه ديال الشكلاط الوليدات كيعجبهم، شويه ديال الزبيب بحال هاد الشكل هذا، وهاد الجنيبات من هنا كندير العسل من هاد البلايص هادو. صافي وكنقلوي بحال غادي ندير شي سيجار بحال هاد الشكل. دابا غندير واحد الوحده اخرى بالشكلاط، هاد الخضره ندير شويه الشكلاط الوليدات كيعجبهم الشكلاط. غندير الزبيب وغندير هاد الشكلاط حتى هويا وغنشكل فيه بحال هاد الشكل. على هاد الشكل هذا، يا اما بالشكلاط يا اما بالبنان. هانتوما كتشوفوا غنبقى حتى غنسالي هاد لي كريب اللي عندي، نقلب هاد الكريبه طيبوهم مزيان وعمروهم يا اما بالبنان يا اما بالشكلاط باي حاجه بغيتو. عنده حتى الكركاع كيعجبني انا، الكركاع بعيد عليا ما حداياش ما درتوش. صافي واللي كيعجبو شويه العسل يكون من نوع جيد بحال هكا، نص من هنا كيكونوا طيبين مزيان ما ديروش منهم، وكتبقاو تشكلوا فيهم بحال هذا الشكل هذا. هانتوما كيجيو زوينين الصراحه. كيف ما كتشوفوا هنا درت شويه العسل، غادي ندير هنايا شويه الشوكولات اللي كيعجب الوليدات، شويه ديال الزبيب وشويه ديال هاد الشوكولا. هاد الكريب هذا صدقوني كيجي زوين، كيجي خفيف وزوين بحال هكا. ونبقى نجمع الكريب ديالي بحال هاد الشكل هذا. كيف ما شفتوا شكلت هاد لي كريب يا اما بالشوكولات كيف ما شفتوني والزبيب وهذا، ولا بالبنان وشويه ديال الشوكولا. غنبقى حتى غنكمل هاد لي كريب اللي عندي اللي كيف ما سبق وقلت لكم كيجيو خفاف. هانتوما كيجيو خفافين، كيجيو خفاف هاد لي كريب كيجيو زوينين. ونرجع معكم.
تلويو بشويه بشويه حتى يشد لكم الشكل لينا. كيف ما شفتوا بعد ما قدمت، هانتوما كتشوفوا بعد ما قدمت لي كريب على هذا الشكل هذا، هانتوما كيف ما كتشوفوا كيجيو غزالين هاد لي كريب، صدقوني كيجيو خفاف وظراف، اللي كلاهم عندي كيعجبوا كيجيو زوينين صراحه. هانتوما شكل راقي وزوين. بالنسبه لهاد لاصوص هي اللي عملت في القناه ديالي، زدت عليها واحد المعلقه ديال دانيت باش خففتو، زوقت بها. بالنسبه كنقطعوهم بحال هكا ملي هانتو باش تبان لكم من الوسط كيف دايرين، صدقوني كيجيو تا هذاك اللي كريب بوحدهم كيجيو خفاف، داك دانون كيخففهم كيجيو زوينين. نتمنى الفكره ديال اليوم اللي عطيتكم تعجبكم، اكيد غتعجبكم، واللي عملتوهم ليهم حتى هما غادي يعجبوهم، لانهم صراحه هانتوما كيف ما كتشوفوا كريب زوينين ناجحين، لا في المنظر لا في المذاق. كنتمنى الفكره ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، بارطاجيوها مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، كليكيو على الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد من قناه كل ما يخصك سيداتي، اللي كتمنى لكم كل الخير. السلام عليكم.